الحرب الاولى سالات. الحرب سالات بالنسبة للناس، ماشي ليا انا. واخيرا ساليت، عييت من هاد الخدمة، انت ارتاح. نرجع للقرية نشوف واش حطوا شي wanted جديدة. واخيرا وصلت. اهلا، واش اشاري؟ اهلا، واش اخاي؟ فين جمي؟ لاباس بخير والله، لاباس الحمد لله. مرحبا مرحبا، دخل دخل دخل. هي الاولى. قول لي، كاين شي ناس باغيين تقتلهم؟ بزاف الحوايج من ما كنتيش، بزاف الحوايج. تعرف الرئيس ديالنا صاحبي، رئيس القرية؟ كنعرف. مات. ولا لا مات؟ والله الا مات، قتلوه. قتلوه واحد خونا وجا القرية بالدروع ديالو، تخيل بالدروع ديالو، قال لك بغى يستقر هنا. بجيح هذا. سميتو والله ما كذبش، جينكسي. دابا اشرح لي واش هو درب العاني زعما؟ ما قتلتوش؟ لا، عنده الدروع بزاف حنا، وهرب، راه مازال هرب في واحد البلاصة لهيه. واخا اجي وريها لي، اجي وريها لي، اجي تشوف، اجي. واش متاكدين هرب ما قتلتوش؟ هرب، بدينا تنضربوه والو ما تندماجيوش. ناري، ما تقولش لي هبط في هاد القرقاره الخانزه. هبط في هاد القرقاره، حنا ما بغيناش. صافي اش بان لك؟ نسجل لنا هاد المهمة. ما تخافش، غنجيب لكم راسو. صافي عول عليه. حق خويا، قتل لي خويا. تخاف، عطينا راسك، عطينا راسك. جيب لي راسو، بغيت راسو. صافي ما تخافش، نجيب لك راسو واعتبرها محلولة هاد القضية. دابا غادي نمشي نقتلو، فهمتي؟ هادي اصلا خدمتي. ولكن شوف، اللي بغيتي نعطيوها لك. ال reward خصها تكون كبيرة، انا راك عارف. انا ما بغيتش نكون رئيس القرية. صافي اللي تمنيتيها. المهم قلتي مشى من هنا ياك؟ نهبطو نشبعوه ان شاء الله. تنشوف تيقول لي جيب لينا حقنا، جيب لي حق خويا. اجي جيب لينا حقه. ناري ونشد هاد المطق هذا. كن هذا؟ شكون انت؟ اش كتسحب راسك انت؟ كيفاش كتسحب راسك؟ شكون انت بعدايا؟ كتسحب راسك علاش قتلتي الرئيس ديال ديك المدينة؟ اش كتسحب راسك شي حاجة حيت قتلتي رئيس مدينة واحد؟ OK، انت تبعتيني من تماك غير باش تقتلني. اسمع، انا ماشي مع هذوك، ولكن انا خدام عندهم، يعني انا كتحركني الفلوس، كتحركني مصلحتي. وشنو دابا شنو دير؟ قتلتي ليا صاحبي، لهذا خويا تموت. اصبر اصبر، غنتفاهموا الصاط. الدرع ديالها يتهرسو. لا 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 ياك ال armure ديالي تهرس، ملي تهرست لي دابا انا مورا ما قتلت هذاك الملك. دابا قول لي علاش قتلتيه، علاش؟ في الاخر واش تا مع شي منظمة ولا حتى واحد من يلاه دخلت ال serveur، انا يلاه دخلت ال serveur وبان لي بوحدو غنقتلو. علاش قتلتيه؟ ما فهمتكش علاش قتلتيه. واش كتحب راسك زعما شي حاجة؟ خاصني loot. خاصك loot. مبغيتش تستسلم، تستسلم لموتك اصاحبي. لا ما تقدرش تقتلني. ما نقدرش نقتلك. قتلت محسن منك انا في هاد ال serveur. صافي صافي صافي. دابا شنو بغيت؟ دابا شنو بغيت؟ دابا شنو بغيت؟ شنو بغيتي دابا؟ عاد وليت كتهضر، ما قبيلة برك كتقزز. صافي صافي غنموت غنموت. انا عندي واحد الحاجة تقدر تخليك ما تقتلنيش. شوف ما تقدر تعطيني حتى حاجة غير من داكشي اللي غادي يعطوني هما، ولكن غنتصنف. شنو هي هاد اللعيبة؟ عندي واحد الحاجة حتى شي player ما عنده في هاد ال serveur كامل. حتى شي player ما عنده في هاد ال serveur كامل. عندي هاد شنو هي؟ ال compass. The fuck منين جبتي هادي؟ دابا صافي مشي بلا ما تقتلني. هاد ال compass هو أول دليل على أقوى سلاح كاين في ال serveur، السلاح اللي دار عليه ال serveur كامل ونايض عليه حروب. Finally لقينا هاد البوصلة، أخيرا غادي نمشي عنده، وأخيرا غادي نرجعوه داكشي اللي كان بيناتنا شحال هادي، داكشي اللي كان جامعنا شحال هادي. أخيرا وصلت. واه جيمي ساكن الاخر ديال الدنيا، اخر المطاف. ماشي كيما بقى لها والو تسلم. وجمي وجاوب وجاوب وجاوب. فين عاقل عليها؟ خرج لبرا. كيفاش تخرج لبرا؟ زعما حنا 10. دخلني دخلني. شنو جابك لعندي؟ ما خصناش نهضرو هنايا، دخل لداخل ونهضرو ديك الساعة. ما تبعك حتى واحد؟ لا على حسب علمي ما تبعني حتى واحد. وصراحة دارك ولات زوينة من آخر مرة جيت ليها. دخل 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 خلينا نهضرو لداخل. بحال ديالنا تاع الدار هادي. نعم. عقلتي فاش كنا كنتخاراو مع ديك المنظمة؟ من منظمة كنا كنتخاراو معاهم يوميا. ليامات ليامات الحرب. المهم. عقلتي علاش داك الصداع كامل علاش كان نايض؟ ناض على الاسلحة و I think كانت شي بوصله كانت خاصانا واقيلا. Yeah. منين جبتي هادي؟ شوف دابا انت ما سوقكش منين جبتها، ولكن اللي سوقي فيه هو انك ما جيتيش معاه بوحدك. What the fuck علاش؟ استناني هنا. واش تحسب لك؟ What the fuck. كيفاش عرفتيني هنا؟ خويا هادي راه الارض. اش تابعني انت؟ اش تبعتيني؟ دارت لي في داري ما متشاورتي. صافي سمحني. كيفاش عرفتيني من الصبح تابع وكيفاش عرفتيني راه كاين مورا هاد الحيط؟ خويا هادي راه المنطقة ديالي، النمرة الا دخلت لهنا تنعرفها دخلت. انا جنيزك الا دخلت server جديد وما فهمت حتى حاجة شنو طاري. واش هذا عندنا جبتي البوصلة؟ لقيتو كان عليه مكافأة ومشيت تبعتو ولقيت عنده البوصلة. عليه مكافأة؟ يلا دخل ال server وعليه مكافأة. كيفاش عرفتي يلا دخلت ال server؟ يلا قالها. يلا دخلتي ال server؟ يلا دخلت ال server هذا شي شوية. The fuck كيفاش قتل؟ What the fuck. ولكن شرح لك البوصلة اش كدير. كيفاش قتلتي مول القرية؟ ماشي المهم اشرح لي. ال armors هادو اللي لابس انت راه كانوا من الجيل تاع الاصدقاء ديالي، كانوا صحابي شي بحال هاد التريم هذا. ما علينا. قول لي الحقيقة كاملة من اساس. الحقيقة كاملة، اول حاجة انا يلا دخلت ال server ولقيت spawn كله مهرس وما فهمت حتى حاجة، فهربت منه باعجوبه ومشيت لواحد ال forest ولقيت واحد جوج كيتضاربوا. فانا حيت يلا جديد وال server كما عرف انت راه hardcore، تخبيت تسال ال fight وواحد فيهم مات. فاش مات هذاك خونا الاخر اللي قتلو علق الزربه. مول ال armor اللي مات. واحد خونا invis ما عرفتوش لابس عنده trim حمرين. Trim حمرين؟ كمل. فلوتيت هذاك اللي مات علاش انا ما عندي لا loot حتى حاجة، ولقيت عنده هذيك البوصلة اللي نتوما مصباح لك تهضروا عليها باقي ما عرفتش شنو البوصلة كانت عند مول هذا ال armor هذا. فانا مشيت هزيت داك الشيء ومشيت لاقرب village باش نبيع هاد الشيء، نبيع هاد ال armor هاد ال loot اللي عندي، نلقى شي بلاصة نكري فيها نبات. و صدق هاد مول ال armor هذا هو مول ال village وكيسحبوني قتلتو، انا ما قتلت حتى شي واحد. والاخ الجميل ديالي صائد مكافآت وكانت عليك مكافاة حطوا عليا bounty و l'histoire وصلت لهنا دابا بالضبط. الحاجة اللي ما عارفينش نتوما بجوج هو انكم ما جيتوش بوحدكم. ما جيناش بوحدنا، هادوك خوتنا اللي قتلوا الصديق الجميل مول هاد ال armor الجماعة ديالهم كثيرة بزاف و I think صيفطوا منهم شي وحدين. علاش هاد البوصلة هادي هي اللي شقلب ال server كامل حاليا. ولكن انا متاكد حتى واحد ما تبعني، كيفاش غيعرف هاد البلاصة اصلا؟ دوز ما عرفوا والو. قربوا لينا بزاف، تقدر تعرفني شكون انت بعدا؟ اللي خصك تعرف دابا هو انك ما حدك معايا تقدر تحسب راسك ماشي في امان كاع. ماشي في امان حيت اي واحد تقريبا في ال server هذا يبغي يقتلني انا وهاد الشخص اللي حدايا، وغتمشي تعيش الحياة ديالك وتنسى هاد البوصلة، ولا يا اما غادي تبقى معانا وغتكمل في الطريق هذا. صراحة اختيار صعب، ولكن ما وصلوا. شكون هادو؟ تباني اجي رجع. سرب تفضل. فين امشي؟ هذا كروكو هذا. اش كدير؟ دخلوا معنا، دخلوا كاملين معنا، نزلوا معنا، نزلوا معنا. حل الباب. نزلوا مع داك التحت، نزلوا من هنا. What the fuck? What the ناخذ نروح نعاود انا المدينة السفلية ديالي. رجع. كاين عندك حفره هنايا، وقف، اجي تشوف اجي. دخلوا دخلوا دخلوا. لا واحد فيكم اختار طريق دائما قدام تما. والله انت في النهاية. واحد راه وصل. الدراري اجي تشوف، اجي تشوف. مالك؟ سلسل. الدار تفرقعات. ويلي what the fuck، فين تفرقعت؟ انا تفرقعت. تفرقعات من النص ولكن ما اي يمكنش تخلي لهم شي دليل عليا كاع، هما يعرفوا هادشي مزيان. اسمح لي يا كوروكو، هادشي كامل بسبابي. شنو دابا ناخذ ال loot ونرجع عندهم؟ صاحبي ما تنحملش الاسئلة بزاف. الوجهة ديالنا التالية كتعتمد كل الاعتماد على البوصلة. باش البوصلة تبقى في يد امينه، اهم حاجة نديروها دابا هي غادي نمشيو عند الاصدقاء تاعنا القدام. يلا. شكون هاد الاصدقاء؟ هما اللي غادي ينفعونا. وباقي ما شرحتيش لي داك البوصلة شنو كدير. سي جينيكس. oui كوروكو. واش تيبان لك الوقت مناسب باش تسول هاد الاسئلة؟ الصراحة لا. هي الا خليتينا تنوصلو نتجمعو ديك الساعة غتفهم كلشي. okay يلا. لابز. oui. اخر مرة شتي بلوغ هي مشى. بلوغ كنا اخر مرة كان باغي يقتل واحد خونا وما كانش باغي خاطر، حيت هو دابا مخبي في شي بلاصة، وقال لي سير قتلو وخلصني. انت ما عارفش فين كاين هو دابا حاليا. الدار تاع بلوغ كتظن انها تبقى كما هي، تبقى نفس البلاصة ولا يكونوا بدلوها؟ لا محال يكونوا بدلوها، حيت انا بوحدي اللي عارفها، بحال كيما كنت عارف شو الدار عندهم؟ ديالك بوحدي. يلا يلا نقصدهم، حيت بهاد العدد هذا راه ما نقدوش نبداو نتحركوا ونقلبوا على داكشي اللي داير عليه راه ال server ثلاثة كامل. ولكن حنا ثلاثة نقدروا نبداو من دابا نقلبوا ونلقاو هاد الحاجة اللي كتقلبوا عليها من الصباح. اسمع، راه ناضوا حروب، مئات ديال الناس ماتوا فيها على قبل اقوى سلاح في اللعبة. جيت تقول لي حنا بثلاثة نقدروا نجيبوا داك السلاح. ولكن اسمح لي، شنو هو السلاح اللي كتقلبوا عليه واش كيدير؟ لحد الان باقي ما حتى واحد عارف، ولكن اللي صوبو هو اللي بنى داك التمثال اللي كاين في ال spawn اللي لقيتيه مخسر. التمثال هذاك اللي لقيتو في ال spawn هو اللي صايب السلاح، هو اللي بنى داك التمثال. صايب سلاح وكان عطاه لصاحبو، وصاحبو بدا كيقتل في بنادم بريء، صافي هو خاد منه السلاح ومشى غبرو، ما عرفت فين غبرو. حنا دابا المهمة ديالنا نقلبوا على داك السلاح، وخصنا نحرقوه ولا خصنا نحيدوه، ما يبقاش في ال server، خصنا نمسحوه من هذا ال server، حيت لا طاح في الايدي الغلط، لا طاح في الايدي الغلط صافي ال server كامل غادي يمشي، كلشي غادي وعلاش؟ عندك ابسط مثال، عندك ابسط مثال. okay. فاش دخلتي ال server اول حاجة تلاقيتي مع شنو هي؟ ال withers. من بعد لقيت جوج كيتضاربوا وما فهمت والو. جوج كيتضاربوا. الهدف هو البوصلة اصلا. داك ال fight كاع ما كانت غتكون كون ما كانش داك السلاح، فهمتي علاش دابا تندويو؟ okay. يعني هنا راه كلشي كيتفايت على قبل دليل واحد، عي تلميح على البلاصة اللي كاين فيها داك السلاح. اهم حاجة الا تلاقيتي مع شي واحد حنا ما كاينينش معاك، ما تجبدش السر تاع البوصلة او السلاح، ما كتعرف عليه والو. صافي واخا. يلاه نمشيو. تبعوني. طريق بعيدة ولا قريبه؟ هاد السؤال ما تنحملوش. كوروكو، قربنا ولا باقي بعيد؟ راه مازال ما كملتش حتى 100 block كان قاده تتسولني واش قربنا عاوتاني. صافي يلا تحرك تحرك. زربوا هذوك الجوج. خويا واخا تقدر ترجع مع هذا اللور شوية، راه كل شوية تيبقى يقول لي واش قربنا. اجي راه انا اللي عارف الطريق، اجي بقى معاه انت. لا غير صدعني، واخا انت هو الضرب ما نبقاش معاه خويا. دراري قربنا. خويا يلا باغي يسولك حيت عليه من فمو. يلا بغي يسولك بزاف اصاحبي، فرعتي لينا راسنا كل شوية. دراري وصلنا، دراري واش وصلنا؟ واحد الدار من بعيد وشي هذيك دارو. شنو هي الدار هذيك؟ حمار هذيك راه عند End portal؟ اش من end portal؟ Nether portal. Portal. كروكو، واش هاد الدار اللي كتبان لي هي دارو؟ فين هما؟ كاملين. ديروا pearl، ديروا pearl. شكرا على والو. شكرا على والو، راه عندنا. بلاتي بلاتي، ما تصنش، بلاتي بلاتي، تيجي هذا ما عرفت فين وصل. ما الدار علينا هذا. ما كنسمعش. حل الباب، حل الباب، معك المنظمة شيء. رجع في حالك، رجع في يلا حالك. الشيخ، يلا الشيخ. يلا. رجع في حالك، رجع في حالك. شكون انت؟ هذا واش ندور؟ شكون انت؟ باقي ما عقلش عليا. شكون انت؟ ما عقلش عليا. حيد فاك، حيد فاك، لا لا، no need، no need، no need، no need. اش كدير انت هنا؟ رجعنا تجمعنا عاوتاني. لا، شنو واقع؟ ايوا ملي كتشوفنا حنايا يعني راه مشاكل. شكون هذا؟ شكون هذا؟ شكون هذا؟ علاش السيد، كيضرب فيه؟ ماشي معاه. لبس. شكون هذا؟ لبس. شكون لبس هذا؟ ال helmet ديالك. هذا ما كانش معانا هذا. هذا جديد، عرف على كيضرب راسك. فيه. شو دير؟ دخل دخل دخل. يلا كروك، سد معاك الباب. مرحبا. عندك دار ولا زوينة. كروك، ما تحشمش، تدخل اصاحبي. ما تخافش، ما تخافش، عندي العينين، ما تخافش، ما تخافش. ماشي، جونا ناس، مشى هذاك. طلع لك الفوق. ضربت خدا راحته بزاف في الدار. وهذاك الشفار واش؟ تقولوا لهم، تقولوا لهم. هاد العزيره. واش انت اي دار تدخل تهرس فيها؟ واش انت اي دار دخلتي لها خصك تهرس؟ اسكت اسكت. واه كاين النيس. شنو هرس؟ كاين اجي البرد. تشوف، اجي تشوف اش ديرك تقابلك السقف اصاحبي. ولد العبد الله. صافي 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 صافي، no need، no need، غادي نموت نموت. مالك كروك تقول لي no need؟ قبل اي حاجه تقدر. باقا ما عرف والو. طلعت شي عزي. تفوضى ما الشمس. كوروكو، عارفني كنحترمك وعزيز عليا، هذا ما يبقاش في الدار هذا، سير ليه، سير ليه. سير في حالات. انا مالي؟ سير في حالات. صافي، طبعا. صافي. برا. صافي. بقى من تما. قول لي، جا عندي، عطيني قاسم، شنو كاين؟ قاصح ديال القاصح هو. وسنين اصاحبي، واو، وسنين. خويا. اخو ما بانش الا النهار اصاحبي، يلا يلا قلت تهنيت من المشاكل، يلا قلت خاصني نمشي نخدم وخاصني نمشي نقلب على موارد باش نمشي نقاد داكشي اللي خاصني نقاد، وبزاف اصاحبي، واو، شو واقع؟ حتى حاجه ما كتوقع كما بغينا. المهم هذا الشخص هذا يلا شكون دخل العزيز لل server. خلي الدار. خلي. واش يدخل الدار؟ لا، مشى ضرب الدوره او ديما لهنا. صافي صافي، قول لي واش كاين. السيد هذا يلا دخل ال server دابا ولقى واحد الصديق ديالنا اللي كانت عنده village، الا عقلتي عليه، لقاه كيتفايت مع شي واحد. واش وداك the king؟ واش داك ال king؟ ايه، ال king لقاه تيتفايتا ومات، مات ال king وطاحت منه البوصله. وري البوصله. انا بوصله. البوصله اللي كنا أنا بوصلة. تنقلبوا عليها. اش بالك العزي؟ خدم نقيه. اش المهم خرج عليا هذا. جيب لك بوصله صاحبي، بوصله كنا خدامين عليها سنين ومنين لا تجري عليا. سير الكلب. في حالات، اجي نسولك انت، منين جاتك البوصله؟ لقيتيها؟ واش كتسول؟ ما كنسولك حيت الا لقيتي انت هاد البوصله راك جايب موراك واحد المشكل اللي عايري، ماشي عايريب برك، انت راه يريب جيل عليك قدو في هاد ال map هادي. راه مشكل، راه داير بحال شي عاصفه كدوز كتاكل كلشي. So قول لي واش تبعك شي واحد من اللي لقيتيها؟ عاود لي من à zéro، بغا نعرف كلشي، انا باغي نعرف كلشي. شنو باغي تعرف بالضبط؟ والله تعال تموت. صافي صافي صافي، دابا انت واش معانا ولا ضدنا؟ لا لا، وقف، يلا. يلا. وقف. يلا. وقف. يلا، هدنا هدنا. وقف. سلم عليه، يلا سلم عليه، اجي اجي اجي، بلاك بلاك بلاك. دابا شنو لا، واقع؟ مش شنو بلاك، واقع؟ بلاك. لا لا، ودابا لعنوا الشيطان الدري نص كدار. بلاك، اجي نديرو هدنا، اجي نديرو هدنا. وريح راسك. سير بعد مني، واش كل شويه مريب ليا الدار؟ سير في حالات. هدنا صافي، اجي نديرو هدنا صافي. عارفك ما عندكش معايا وتا انا راه ما عنديش معاك، ولكن راه خصنا نديرو هو هدنا. اخويا ما على تقيسليش قبل. داري، ما تقيسليش داري، ما نقيسكش دارك اخويا. قول لي يا اخويا شنو دابا مطلوب مني انا؟ هو رجعوا مجموعين. نمشيو نحققوا داك الهدف اللي كنا باغيين نحققوه. كضحك. الله يعاون الاخوان. اجي مالك خواف؟ لابس. خويا نهايتكم سعيدة. رجع خليكم هنا. علاش ما بغاش؟ بسبابك. شوف على وجه دابا هاد الوجه هذا كيفاش يشجعك. السباب؟ انت من الصباح كتضارب معاه وكتضاربو وكتهرس ليه في دارو اسمع، وبغيتي اسمع. ومن الفوق يجي عندك. اصلا ما عنديش انا مع هاد عندك العزة. جوج يخرجوا يبعدوا، ما بغيتش نسمع ماشي صوتهم. سمعتي راه عنصري هاد الاخر. وراه انت شافنا حنا- كتهرس ليه في دارو، اسمع. انا مركت في لا لا بلاصتك. سير العزيز شوف، دمك في حالاتك. شافنا حنا زوينين عليه. خرجوا برا. سير بعد. خايبين خيبوعين، هاي في حالاتك. سير. كيجري علينا سير بعد ليه. ديما المعاملة ديالو بحالو. دراري. دابا. غادي نمشيو دابا نشوفوا البوصلة فين غادي تدينا. شدني الفضول في واحد اللعيبة. تقدر تقول لي انا نتحرك؟ نمشيو، انا عرفوها من بعد. يلا نمشيو. كلشي من وجدتي بعد، ما كلشي. باغي تعاود لي حتى حاجة. وجدتي كلشي انت ياك؟ انا وجدت كلشي. انا يا شوف، موجودين. شوف. انا بلا ما تخاف عليا، انايا عندي في ال map كاملة عندي بلاصة منين نجيب ال loot. يعني بغيتو نتوما ال loot، انا كنهضر عليكم نتوما واش تبغيو ال loot. انا عارفني ديما بخير. نضرب خصني XP. نعم. يلا الدراري. شوف كتجاهلني، شوف. راه خصنا نعس اصاحبي. صراحة غادي نحتاج واحد الحاجة. شكون الناس؟ حتى كاين شي 200 واحد في ال serveur دابا، كيفاش هتنعس؟ شو طريق سير. نعم سير. شواني. ركبت. راك. واش انت لا عرفت الطريق ولا هو؟ لا. انا تابع البوصلة، يلا. وانت فين طاير اصاحبي؟ صبر عليا. فين ندوي معاك؟ فين ندوي؟ علاش يدوي معاه؟ يدوي. وي، جبعت لا. شوية، جبعت شوية. زيد. صوت عارفني ما كنتحاملوش بعضياتنا، يعني انا اخر فعل درت معاك. دابا غنطلب منك المسامحة كراجل الراجل، حيت غادي لواحد المصيبة كحلة. زير مخك وديما خلي راسك منتبه من ابسط الحوايج. هاد البلاصة اللي غنمشيو ليها راه يا حياة يا موت من الاخر. انت راك ما ترجعش باش نقول لك اللي كاين. ويلي دابا انت غادي تقول لي هاد القاعدة، هاد القاعدة خصك تعرفها فاش تكون داخل انت السيرفر. عمرك وصلتي لهاد البلاصة، انت براسك عمرك وصلتي لهاد البلاصة وعمري شفتك وصلتي لهاد البلاصة. انا كنقول لك هاد البلاصة هادي راك كتشوف فيها الموت، ويلا ما لقينا حتى شي واحد، وإلا ما لقينا حتى شي واحد راه من زهرك انك تعيش وغنشوفوا شنو كاين في هاد البلاصة اللي فاضحين عليها. اوكي. نعم. اوكي فهمتك. ما علينا، مشينا كملوا طريقنا. كملوا طريقنا يعني. يلا. سامحتو؟ هكاك خد شوية البر. شكرا. سير بعد، سير. خد لك شوية طوطمات. فين مشيتي؟ نعم لابز. اجي. عندك totems؟ أوه، nice. أنا ناخد حتى 3. صافي بارك. خديت 4. شوف عرفتك يلا داخل جديد ولكن حضر راسك صافي. يلا الدراري. يلا انك لابز. تنسى ديك دي تشيس. انا عندي 6. باك اصاحبي قرب تسالي ليا. اوكي. واه على جبل كان على اليسار. اش كتهضر؟ كيفاش لك هذاك الجبل اللي كاين لها؟ الدراري. لا. علاش كتسبوطي؟ سبوطي راه من هنا لتما راه نص ساعة كتسبوطي دابا. الدراري جينيزيكس. وي. غادي يعطيك واحد المهمة. شنو هي المهمة؟ من بعد هاد المهمة هادي اللي دوزتها مزيان غادي تكتسب الثقة ديالي. غادي نولي تكتسب الثقة ديالي. وشنو هي المهمة باش نكسب الثقة ديالك؟ غادي تعرفها واحد شوية، خلي الفضول ياكلك عاوتاني. عاوتاني ما تجاوبنيش. كيبغيو يديروا هادشي اللي راسهم، معروف عليه، هادشي كيبغيو اللي يديروا معروف راسهم عليه. زعما عميقين وكذا. عاود قولها. لا بس سمعك. شوف يلا تصالحنا انا وياك ياك، وما تخسرش ما صافي صافي تخسرش. صافي الدراري، صافي الدراري. امك. ياك ما تعطلنا عليك السي لابس. شوية بلاك غبر. المهم نجحنا في المهمة. بلاك غبر فين مشى؟ ما عرفت، سهيت عليه شوية ويغبر تبخر. okay. نسيت نسولكم، نسيت نسولكم. شنو مشيتو ديروا؟ انا باقي ما عارفش. خدينا الكتاب، عتقنا يوكيو، يوكيو ولا طالق حر، كتاب تاع اول سلاح هو. ما الصراحة كان خصكم تقتلوا يوكيو، حاس به ما هو ماشي تيقى الصراحة. ولكن اسمح لي، الا قتلنا يوكيو صاحبك واش ما فكرتش فيها زعما؟ الا قتلنا يوكيو راه ما غاديش نعرفوا البلاصة تاع الاسلحة الاخرى. راه قد دابا يكون مشى خد سلاح وخلا وحنا معطلين دابا عليه. شوف حاجة négative. المهم خصنا نزربو، اجي نقلبوا على بلاك دغيا وخلينا نمشيو. شوف يوكيو راه بوحدو، يعني الا مشى قلب على سلاح ولقاه فهذا راه فضل لينا حنا، نقدروا ناخذ منه سلاح بسهولة، وحتى الا خداهم كاملين ناخذهم بسهولة. ولكن انا عارف ومتاكد ان يوكيو ما عمره يقدر يدير شي تحالف مع شي واحد، حيت ما تيثق حتى شي واحد. دابا نقدروا نمشيو. okay. شنو كروكو؟ ما عرفتش. هو لابس، عرفتي فين غادي نمشيو دابا؟ فين؟ لابس. oui. بما ان بلوك ما كاينش غادي نمشيو للمنطقة ديالنا القديمة. صبر، واش كتقصد المقر؟ المقر ديالنا ملي كنا مجموعين. معاه ما عندناش خيار واحد اخر، واصلا بين بلي انه يستحق يمشي معنا ويكون معنا. فرجت فيه مزيان كيفاش دار هذوك الشوش. ما نثق فيه حيت انت تثقتي فيه. المهم يلا يلا نمشيو. المشكلة المقر ديالنا كاين في الثلج. المقر ديالكم كيبان لي واحد طفاك كيفاش كيبان لك؟ باقي ما كيبانش ليا. okay، اهلا بك في المقر ديالنا المتواضع.